أيها الأخوة، يسرنا أن نعلن اليوم على بركة الله تعالى افتتاح مركز التأمين الصحي للأطفال الفقراء الذين يعانون من الأمراض السرطانية في جميع المحافظات العراقية. وقد استقبل المركز خلال هذه المرحلة 147 حالة من جميع المحافظات العراقية، تمكن من تأمين علاج 144 حالة داخل العراق وثلاث حالات خارج العراق.